فرح. هني راسك ابا، تا فرح ما غتحلش، هني راسك. ويا الشوهه الشوهه، والله لا نعش شي واحد من هنا، والله لا نعش شي واحد هنا، غيبدا التهلال غيبدا التهلال غيبدا التهلال، والله لا نعش شي واحد. يلا وحلوا الباب وحلوا الباب. انت يا بنيتي هاكاك حلي الباب خليني ندخل، حلوا مشاكلنا بيناتنا، واش غنبقاو نشوهوا روسنا قدام الناس؟ الله يرضي عليكم. دابا عاد وليت بنتك، ملي جيت عندك انا وخوتي ما عندنا حتى فين نمشي، واش درتي؟ ياك لحتينا الزنقة وحس بها دابا. ها وملي مشيتي انتيا وخليتيني تاتك امك وزدتي وكبرتي زعما وعرفتيني وكذا، مشيتي خبرتي وعارفاني عايش في الميزيريه وخليتيني. اول حاجة انا دي عامين ما جيت المغرب بابا، وثاني حاجة فوق ما كنت كنجي نبغي نشوفك ما كنلقاكش، حيت ديما هربان من شي حد خصك تعطي ليه فلوسه. شوفي شوفي، حنا غنمحيو هادشي كامل، حنا غنبداو من جديد، غنديروا صفحة جديدة، ندخل لداخل ونحلوا مشاكلنا بيناتنا بنيتي، الله يرضي عليك. اسمح لي ماشي بوحدك كنقرر في الدار.